السلام عليكم الخوت، كنتمنى تكونوا بخير. دخلوا في صلب الموضوع نيشان. بالنسبة للعابه ديال الكاكا الخوت، اللي ما باغيش يتقاتل معانا ويجيب معانا 3 points، الله يسهل عليه، يحط داك ال tenue وقلنا خوشي انا ما قادش على المسؤوليه. هادشي اللي كاين. الكره باغانا نطلعوا الخوش، حنا الثانيين دابا، فايتانا الاولى ب10 النقاط، خصنا نربحوا ضروري. في كاس العرش ماشي مشكل، قلنا ماشي مشكل، هانيه فيها خير. هادي راه ما ندوزوهاش الخوش، فاش حنا دور خاسرين مع بجوج واحد. علاش الخوش؟ راه النادي القنيطري راه عنده تاريخ اصاحبي، عنده تاريخ كبير بزاف اللي كيهضروا عليه فرق كبار ديال المغرب، كيعترفوا به. التاريخ اللي جيتي تدوي على قنيطره كدوي على التاريخ صح. المهم الخوش، اللي بغى يتقاتل معنا يتقاتل معنا، اللي ما بغاش يقول هذا لا ويحط داك ال tenue خوشي ويبعد منا. هادشي اللي كاين. ما تخليوش الجمهور كيتبقى بوحدو. الجمهور فين ما مشى كيتبعكم وكيموش معاكم في ال terrain وكيغوش. كاين اللي كيجي مريض، كاين اللي كيخرج من دار مواليديه كيخافوا عليه بزاف د الحوايج. حنا كنشوفوهم وكنشوفوهم كتخسروا الخوش. اقسم بالله راه الحب لهذا النادي راه بزاف، وديما حلاله وديما خضرة. تقاتلوا معنا الخوش باش نربحوا، باش على الاقل نصعدوا هاد العام، والعام الجاي ان شاء الله نتكلاسو في البطولة، نلعبوا في البطولة حنا بحال البنات. فلهذا الخوش، اللي ما بغاش يتقاتل يحط داك ال tenue يمشي بحالو يبعد من هادشي اللي كاين. تحياتي لكاع ولاد قنيطره وكاع ولاد حلاله اللي كيشجعوا الكاكا.